السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده هتكلم على ازاي ان احنا ممكن نحضر عينات البروتين عشان نبتدي ان احنا نستخدمها بعد كده في الفصل الكهربي للبروتين، عشان ابتدي اعرف ايه الموليكولار ويت او الوزن الجزيئي للبروتين بتاعي اللي موجود معايا. مبدئيا كده هنبدأ أول حاجة نعرف أصلا هي عينات البروتين دي ممكن يكون مصدرها ايه. في شغل البحث العلمي ممكن عينات البروتين دي تكون توتال بروتين أو structural بروتين أو intracellular بروتين، وممكن تكون اكسترا سيلولار بروتين. يعني ايه الكلام ده؟ عينات البروتين لما تكون توتال بروتين او structural بروتين او intracellular بروتين، ده معناه البروتين اللي بيبقى جزء من الخلية نفسها او اللي موجود داخل الخلية. اما الاكسترا سيلولار بروتين ده اللي بيكون بينتج الخلية بتنتجه خارجها، اللي هو ممكن يكون انزيمات مثلا او مضادات ميكروبية لو احنا بنتعامل مع بكتيريا او whatever. هتكلم الاول على تحضير عينات البروتين الانترا سيلولار او التوتال بروتين او الاستراكشرال بروتين. ممكن تكون ايه مصدرها؟ ممكن يكون مصدرها plant tissue، ممكن يكون مصدرها animal tissue، ممكن يكون مصدرها insect tissue، ممكن يكون مصدرها fungal hyphae. فالحاجات دي يعني هي مصادر البروتين، يعني اما يكون نسيج نباتي او نسيج حيواني او من حشرات او من فطريات، او ممكن كمان تكون بكتيريال سيلز، تكون السيل نفسها بتاعه البكتيريا. ازاي انا احضر عينات التوتال بروتين او الاستراكشرال بروتين؟ ازاي ان انا اجهزها علشان ابتدي في خطوات الاس دي اس بيج اللي هنشوفها في فيديو تاني. اول حاجة انا العينة عندي مفروض انا عايزة اكسر السيلز نفسها علشان احصل على البروتين اللي موجود في الخلية نفسها او اللي هو جزء من الخلية. بنبتدي ان احنا نعمل لها فريزنج اتليست لمدة ساعة، نعمل لها نجمدها في الفريزر على الاقل لمدة ساعة، لان لو جيت طحنت العينة لما نروح لخطوة الجريندنج بعد كده، لو جيت طحنت العينه قبل ما اعمل لها فريزنج وهي لسه فريش، ممكن ما اقدرش ان انا اكسر واطلع كل البروتين اللي موجود جواها. فالفريزنج بيساعدني وانا بطحنها ان هي كل البروتينز اللي موجوده فيها تطلع. وبعد ما هعمل فريزنج اطلعها من الفريزر وابتدي اعمل لها جريندنج. محتاج ان انا استخدم حاجه اسمها بفر او جريندنج بفر اطحن فيه، لان انا لو عندي الخليه نفسها انا هبتدي اطلع هاخد البروتين ازاي؟ المفروض ان انا البروتين ده اخده في صوره سائله. فبالتالي انا دلوقتي لما هعمل طحن للعينه عايزه ان انا احصل على البروتين، هاخد قطعه او جزء من العينه اللي عندي، سواء هي انيمال او بلانت او انسكت او whatever ايه المصدر اللي انا عايزه اعزل منه البروتين. هبتدي اخد كمية منها او جزء منها، اضيف عليها كمية من البفر. الشائع استخدامه هو الفوسفات بفر، هو ممكن يكون صوديوم فوسفات بفر او بوتاسيوم فوسفات بفر، وبيكون بي اتش 7.5. يعني ده الشائع، بيبقى بي اتش 7.5 بلس او ماينس 2. برضو في ناس بتستخدم البي بي اس اللي هو الفوسفات بفر سلاين، وده برضو بيبقى البي اتش بتاعته برضو في رينج 7.5. وممكن يعني من تجربة شخصية وحاجات عينات كتير اشتغلتها التي ان 50 بفر، ده برضو كويس جدا في شغل عينات الانتراسيلولار والاكستراسيلولار بروتين. انا برضو هسيب التحضير، طريقة تحضير التي ان 50 هسيبها في الديسكريبشن علشان لو حد محتاج يعرف ازاي يحضره او كده. انا دلوقتي اضفت كمية من البفر على جزء من العينة اللي عندي، وابتديت اعمل طحن فيه بالمورتر او واتيفر ايه الطريقة اللي انا هعمل بيها طحن. وابتدي بحط بقى، بضيف بفر، بضيف اقل كمية ممكنة. يعني ممكن اضيف مثلا على ورقة نبات كاملة مثلا، ممكن اضيف عليها مثلا 500 مايكرون بس، يعني مش محتاجة كمية كبيرة. ليه؟ علشان يطلع عندي البروتين يبقى تركيزه عالي، عشان لما ابتدي اعمل له فصل على الاس دي اس بيج تبقى البندات طالعه ظاهره وواضحه وكويسه، واقدر ان انا اشوف واعرف الموليكولار ويت بتاعها، مش تبقى بهتانه خالص وما اقدرش اشوفها. بعد ما عملت فريزنج وجريندنج للعينات بتاعتي او للعينه اللي انا بشتغل عليها، هعمل ايه بعد كده؟ انا محتاجه ان انا افصل السيل دبريس عن السوبر ناتنت او الاكستراكت اللي طلع معايا. فانا هبتدي اعمل طرد مركزي او اللي هو سنترفيوجيشن في التعامل مع البروتين. لما بنيجي عشان نفصل البروتين او نعمل له اكستراكشن، يفضل ان احنا نشتغل في درجه حراره تبريد، لان البروتين لو هو موجود داخل الخليه او داخل الوسط الغذائي اللي فيه الخليه بيكون الاستابيليتي بتاعته اعلى من الاستابيليتي بتاعته وهو مستخلص خارج الخليه في البفر الخارجي. وبناء عليه ان البروتين هايلي سنسيتيف للحراره، يعني اي تغيير في درجه الحراره بيأثر على البروتين.
فعشان كده لازم لو حضرتك او حضرتك بنشتغل على بروتين، عينه شغل فيه بروتين، لازم احافظ على درجه الحراره بتاعه العينه بتاعتي تكون ستيبل، لان اي نقص او ارتفاع في درجه الحراره هيأثر لي على الكونفيجريشن او الشكل او الاكتيفيتي بتاعه البروتين بتاعي، وبالتالي ممكن يديني غلط في النتائج بتاعتي. فبالتالي انا في الطرد المركزي لما اجي اعمل طرد مركزي للعينه وعشان افصل السيل دبرس عن الاكستراكت اللي هو فيه البروتين، بعمل عند 4 درجة سيليزيوس، والسرعة ممكن بقى على حسب الجهاز المستخدم او على حسب الامكانيات المتاحة، بس يعني بتتراوح من 8000 ل 15000، وطبعا المدة الزمنية بتختلف طبعا على حسب نوع الجهاز اللي انا بستخدمه. بعد ما عملت طرد مركزي بيبتدي يظهر عندي زي ما احنا شايفين كده، بيبقى فيه عندي سوبر ناتنت وبريسبتيت. البريسبتيت ده انا مش هحتاجه في حاجه، لان ده عباره عن السيل دبريس او الحاجات اللي انا مش هحتاجها. البروتين بتاعي يبقى موجود اللي هو الجزء اللي هو فوق، اللي هو السوبر ناتنت، او الجزء اللي هي الطبقه اللي فوق دي. اخد السوبر ناتنت ده، اسحب منه كميه مناسبه وابتدي اجهزها بقى استخدمها، اضيف عليها السامبل ستين، واكمل باقي خطوات الاس دي اس بيج. طيب لو انا بتعامل مع عينه اكسترا سيلولار بروتين، لو هي اكسترا سيلولار بروتين يعني ممكن يكون انزيم بكتيريا بتنتجه او فطر بينتجه او بينتج في وسط معين من نبات او ايا كان نوع البروتين اللي عندي، هو المهم ان الخلية المسؤولة عن انتاجه بتنتجه خارجها، يعني هو بينتج في الوسط المحيط بالخلية. فانا في الحالة دي محتاجة ان انا اتخلص من الخلية وارسب البروتين بتاعي عشان احصل على تركيز عالي وبيوريتي عالية منه. فبالتالي انا وليكن مثلا انا بشتغل على فطريات او بشتغل على بكتيريا، ومفروض ان انا لما بكون هفصل بروتين مثلا انزيم او اي انتي ميكروبيال مثلا او اي اكسترا سيلولار بروتين، مفروض ان انا بزرع البكتيريا او بزرع الكائن بتاعي، بزرعه في بروث كالتشر او في ميديا سائله او في وسط غذائي سائل. بعد ما انتجت الماده في الوسط الغذائي السائل ده او في البروث ميديوم، بعمل فلتريشن ترشيح عشان افصل الخلايا اللي انتجت لي الماده دي، عشان افصلها. وبعد ما اعمل فلتريشن يبقى عندي البروتين بتاعي موجود في الوسط الغذائي السائل، ولكن في الحاله دي بيكون تركيزه، يعني لو اخدته من العينه نفسها او دايركت من الفلتريت ده، يعني ممكن البندات تطلع خفيفه جدا وممكن ما تظهرش. معنى كده مش معنى كده ان هو ما فيهوش بروتين، لا هو فيه بروتين وكل حاجه، بس بنبقى محتاجين نعمل له بيوريفيكيشن اكتر وتركيز اكتر. فعلشان اعمل بيوريفيكيشن للبروتين الاكسترا سيلولار، مفروض ان انا بضيف عليه، ممكن ارسبه بامونيوم سلفيت او اسيتون او whatever ايه الطريقه اللي انا هرسب بيها. في طرق كتير جدا لترسيب البروتين، وهسيب لكم كمان ملف تشابتر في كتاب عن طرق فصل البروتين وترسيبه. بعد ما رسبت طبعا بعمل طرد مركزي وبرمي او بعمل ديسكاردنج للسوبر ناتنت، وبيبقى البريسبتيت عندي في الحاله ديت هو اللي بيبقى فيه البروتين، لان انا ضفت حاجه ترسب لي البروتين، فبالتالي البروتين بتاعي موجود في البريسبتيت. بعد ما رسبت البروتين ببتدي ان انا اعمل له ديسولفينج في بفر مناسب. طبعا كل واحد بيبقى عارف البروتين بتاعه هل هو اسيدك او نيوترال او الكلاين، وبناء عليه بيحضر له البفر المناسب. بعد ما انا خلاص عملت سولوبلايزيشن او ديسولفينج للبريسبتيت بتاعي في البفر، ببتدي ان انا اعمل له بعد كده داياليسيز. ممكن داياليسيز من خلال داياليسيز ممبرين او من خلال كولون، عن كل واحد على حسب المتوفر بالنسبه ليه. بعد كده بركز العينه من خلال الداياليسيز، يعني بحاول اقلل الفوليوم بتاعها عشان يبقى تركيز البروتين بتاعي عالي، وكده انا ببقى حصلت على بروتين تركيزه عالي، وابتدي ان انا اقدر ان انا اشتغل بيه في الاس دي اس. بعد ما انا ركزت العينه ببتدي اخد منها كميه، وكده تبقى جاهزه على الشغل في او ان انا اعمل لها اس دي اس بيج اناليسيز، او اللي هو فصل كهربي، علشان ابتدي اعرف الموليكولار ويت بتاع البروتين بتاعي. بس كده، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.